حاليا عاصفة ثلجية في ميسيساغا في أونتاريو بكندا. عاصفة ثلجية، ومثل ما تشوفون الشوارع كلها بيضاء، والسيارات طبعا يعني تتزحلق لأنه القاع كلها ثلج. والله كريم، إن شاء الله نوصل بالسلامة، والله كريم. العاصفة ازدادت بشدة، يعني بحيث شوف الثلج مبين اعتقد بالتصوير، والشوارع بدأت تتغطى بالثلج، ويعني ما نقدر نمشي بسرعة لأنه السيارة أبدا ما مسيطرين عليها، تتمزلق يعني تتزحلق. ف يعني هاي الوضعية بكندا، هاي الوضعية بكندا. يعني المشكلة واحد مثلا ما يطلع للبيت إلا مضطر للشغل مالته، وإنما يعني إذا الجو بهالشكل ما يقعد بالبيت أحسن. لكن إذا عنده شغل، يعني هو شغله بالليل أو بالنهار، بس المهم قصدي ثلج، فشي يسوي؟ لازم يطلع. والله كريم، إن شاء الله خيرا إن شاء الله. يعني بدون مبالغة، بدون مبالغة، السيارة كأنها تمشي على صابون، يعني على صابون. يعني الأرض زلقة إلى يعني إلى درجة يعني، وهذا الثلج سبحان الله بعد تشوفونه أعتقد مبين بالتصوير. يعني بغزارة جدا جدا، عاصفة ثلجية يعني مو طبيعية، بحيث السيارة يعني ما اقدر امشي على 20 على 30، لانه يعني هاي جت اشارة ضوئية من ادوس البريك، يعني قبل فترة ادوسها لان السيارة ما توقف. ومو بس هاي خطرة لان تتزحلق، يعني خاف اروح اردم واحد، لازم ببطء شديد لازم واحد يمشي. هاي الناس تنظف شوية حتى ما يتجمع هواي الثلج. وهذا الصحيح، انه اول ما تذب ثلج يعني كل شوي لازم واحد ينظف، لان من يجمد بعدين اذا جمد صار جليد مشكلة. يعني شو ذول الناس اللي ينظفون، اذا جمد صار جليد مشكلة، ما يتوخر قوي، يصير صلب ويبقى جامد على يعني على الصبة، على الكونكريت. المهم باقي لها شوية، يعني ان شاء الله امتار عن البيت، والله كريم. يا الله. يعني هذا باب البيت شوية صعدة، هي شوية صعدة مرتفعة، السيارة ما تمشي يعني تتزحلق بالثلج. الحمد لله وصلنا البيت، والله كريم، الحمد لله والشكر.